خوتي خواتاتي، ها واحد السلام عليكم. كيف نتوما؟ كنتمنى كاملين بكم تكونوا على خير وبخير. اليوم جبنا لكم عقار عييتو طلبونا ليه، فيلا في وسط المدينه. الفيلا اللي جابت لكم افيتو طنجة اليوم كتواجد في الدريسيه. بالنسبه للناس اللي ما كتعرفش الدريسيه فين جات في طنجه، واخا هي غنيه عن التعريف، جات قريبه من شارع مولاي اسماعيل، قريبه من بلاصه طورو، قريبه من رياض تطوان، قريبه من شارع فاس، وقريبه كاع من الاماكن اللي غادي تبغيو تمشيو لها. فيها 520 متر ابيتابل، يعني غير اللي تقدر تسكنوا فيها، وهي كامله دايره بالجردة. شحال عندها من واجهه؟ عندها 4 ديال الواجهات، يعني كتكون من السوسول، كاين فيها الريتشوسي، كاين فيها ليطاج الاول وعاد ليطاج الثاني اللي فيه في صاله سبيسيال. تبارك الله. دابا غندخلوا ديريكتومون الايطاج السفلي. وي هذا السفلي هذا كيف ما كتشوفوا راه صالات مفتوحه على بعضياتهم، والديزاين اللي بان لي انه دار القبص جديد. وي هذا الريتشوسي هذا المساحه ديالو 175 متر. كيفاش تختار انه هنا في عاود ما يعمل لي شومبر، اختار انه يعمل غير الصالونات، يعني هذا طابق خاص بالصالونات وكاملين مفتوحين على بعضهم، وعاد كيطلوا على الجرده اللي كاينه في وسط الفيلا. هي صراحه الله كطابق ارضي كتدخل غير مع دخل الفيلا كتلقى صالونات، يعني كتعطيك ديال الافراح، السوابع، الناس ملي كيجيو عندك كيجلسوا ديريكتوم في الصالون، ماشي كيتصدموا بالبيوت. يعني صراحه الله فكره ان ديال الصالون تكون كامله في السفلي فكره غزاله وانا كنشجعها. واخا هيداك هي كتبان مسيباريه بحكم ان الصالونات جا كل صالون فين جا بالحق. زعما الواحد اللي باغي انه يستافد منها كقاعه افراح ولا مثلا كسفلي خاص بالمناسبات يقدر يفتح كل شيء على بعضه. واخا حتى الكوزينه اللي كاينه مع الدرج من بعد غنشوفوها يدخلوها باش تكبر المساحه. قاعه الافراح ما يحتاجوش للكوزينه. وي غتكون كوزينه مثلا لتحت، حيت كاينه فريمون كاينه كوزينه وحده عندها ستيل مزيون. غنعاودو نشوفوا يعني يستغلوا هاد 175 متر كامله اللي كاينه في السفلي. يعني السفلي بوحديته بديت 175 متر. مزيان صراحه الله فكره غزاله هذه اللي قلتي لي، بحكم ان عندها الشارع ديال 10 الماط ديال 12 اللي عندها قدام باب، يعني تصلح قاعه افراح. كاين باركي قريب ليها، المساحه ديالها تبارك الله كبيره كامله دايره بالجرده، جرده ومصلوحه. يعني اللي غادي يردها قاعه افراح غير غادي يحيد الكوزينه وصافي. راه هنا الجهه الصاص ما عندهم ما يصلح كنظن. يعني الدريسيه معروفه بالقاعات اللي فيها، يعني اغلبيه القاعات اللي كاينين في طنجه تقريبا من غير شارع محمد الخامس كاملين في الدريسيه وفي علي باي. يعني الدريسيه موقع مطلوب لقاعه الافراح، يعني بحكم ان ما جاتش عامره بالسكان بزاف. يعني راه كاين الحمامات، كاين لافابوات وكوال خاصه بالسفلي. اذا كنتو غادي ديروه مثلا قاعه افراح راه كافيه. وي سينو يقدروا يستغنوا على داك الحمام ويخليو مثلا داك الجرده اللي كطلل عليها هذا الصالون هذا، يقدروا مثلا هذا الحيط هذا يردوه بالزاج ويكون كيبين على الجرده. وي عندك الصح تكون كامله بالزاج كامله بالزاج غزاله. هي فاتي خرجت للجرده، يعني حتى اذا كيف ما قلنا دوك الافكار اللي قلنا هنا ديال انه يتحيد الحيط ديال الطواليت تحيد الطواليت ككل، غتولي المنظر كيطلع على هذا المنظر الرائع. وي غيرجع منظر جد رائع بحكم انه يكون كيطلع على الجرده. عاد الجرده داك الزواق اللي فيها والديزاين اللي فيها زعما مزيون بزاف. سينو مابغاوش يستغلوها كقاعه افراح، يقدروا مثلا يستغلوها كمدرسه بريفي مثلا كسبيطار. يعني كاين بزاف ديال الافكار. ما قدرناش حنا نقترحوا عليكم المشاريع اللي تقدر تجي هنايا، نخليو المشاهدين ديالنا يعاونوكم في التعليقات. وعاد هي المساحه ديالها كبيره، يعني بزاف المشاريع تقدر تجيكم هنايا محافظه ياك هي. وي محافظه مزيانه. يعني ها هي بزاف المشاريع تقدروا تستغلوها هنا بحكم انها كبيره، المساحه ديالها كبيره، والجرده راه واصله لكم فاتيته هي غزاله. اذا دخلتوا غير السكنه هذيك الجرده تجلسوا فيها مع وليداتكم، تعملوا لهم بيسين صغير يلعبوا تما، الجرده غزاله بزاف. 175 متر طبعا ماشي سهله كمساحه، يعني فيها ما يدار. هو اختار هذا الديزاين هذا وهذا التصميم هذا في الفيلا في هذا الريتشوسي، ولكن ماشي ضروري انكم تقيدوا بهذا الديزاين هذا. تقدروا تعملوا داكشي نتوما اللي محتاجينه ونتوما اللي باغيينه. ما عرفتوش دخلوا الفيديوهات ديالنا خذوا الافكار. ما عرفتوش تاخذوا افكار فيديوهات تواصلوا معنا، نعطيكم افكار، نعطيكم حلول، نصلحوا لكم ونغنوا لكم الفيلا على حسب المشروع اللي نتوما باغيين تعملوا فيها. هي الفيلا مصلوحه ما فيها ما يتزاد من غير زعما الا كنتو غادي تصبغوا صباغه عاديه، سينو راها جاهزه للسكن او جاهزه للاستثمار بالنسبه للمشاريع اللي بغيتو تعملوها. وهنا كنلقاو كاينه كوزينه ديال السفلي اللي ديجا وراتكم فاتير وسعيد ديالها وراتها لكم. ودابا غنهبطوا لاكار اللي كيف ما قلنا راه فيه كوزينه ديجا، وفيه بيت سبور وفيه بيت اخر، يعني ستيل جديد من هنايا. وي هاد السيد ديال الكوزينه اللي عمل جات فحال مثلا شي كونطوار ديال شي ريستورون، فهمتي شي حاجه جديده اول مره كنشوفوها في الفيلات مزيونه. وي هاد الكونطوار هذا راه ضرير فيه كاينه بوطه، كاين لافابو لداخل،
وهاد كامله بلا سبوت هذا راح ما كيهبطوش نهائيا لهاد الجهه. فالفيلا كبرات على مولات الدار فيها من هاد الجهه اللي ما كيهبطوش ليها نهائيا. هنا كنلقاو لاكسي ديال الجرده والطواليت والحمام، وعاد كاين هنايا صال دو سبور يعني خاصه بالسبور، وعاد كاين بيت اخر لداخل. يعني مثلا كفكره من غير انكم تاخذوها للسكن تقدروا مثلا تعملوها ريستورون، يعني كيف ما شفتوا هنا ديجا جاهزه يعني بالكونطوار ديالها بالكراسه ديالها كل شيء، والديزاين ما تخسروا عليه والو هنايا يعني. والفوق مثلا يجي مع الجرده يجيو مثلا الوسط ديال الريستورون، الفوق كاين التراسه فهمتي، يعني كاين الافكار. سينو يردوها لا صال سبور كيف ما قلتي انت هنا. الافكار الاولى تجي بحال ديك الفيلا اللي ردها مول هذه خداها من عندنا ميزون دوت تجي غزاله بزاف. هنايا تكون كوزينه والفوق الطوابل وباقي الفوق ايطاج الاولاني كامل بيوت الناس، ويقدروا يزيدوا حتى الايطاج الثاني اللي فيه السطح وفيه نص يقدروا يزيدوا حتى هو بيوته. من بعد ما شفنا السفلي ديال الفيلا ديالنا والسوسول ديال الفيلا، دابا نشوفوا الطابق الاول اللي كاين في هذه الفيلا هذه. وكيف ما لاحظت ان الدروجه فاطمه الزهراء معدين بالفسيفساء وي في الجناب ديالهم. وي غزالين بزاف. يعني الفيلا من الداخل ما عندكم ما تصلحوا الا اذا كنتو غادي تبدلوها تمشوا، اما كتسكنوا راه ما عندكم ما تصلحوا فيها. تمشوا الطلعه ديال الدروج، وهنا كاين الايطاج الاولاني اللي حتى هو الباب ديال الكوليس. ومع الدخله كتبان لكم الفصاله ديال ليطاج الاولاني اللي هو في الوسط ديالو كاين هذا الصالون هذا جامع لي شومبر اخرين كاملين. وهذا الصالون ديجا عنده باب كيخرج للبالكون. البالكون نورمالمون تما باب دو بالكون وي وكيطلع على الفاصاد. شنو الفاصاد هذه؟ ثانيه اسبانيه اسبانيه هذا اسبانيه هي كامله كتطلع على الجرده اللي دايره بها. يعني الفيلا اصلا ديجا عندها 4 ديال الواجهات فكافيين تبارك الله، اللي كيخليوها مشمسه مهويه يعني، ودائما الشمس ضربه فيها. هذا الشومبر الاولى اللي حتى هي فيها الحمام سويت الاولاني فيه حتى هو الحمام والطواليت ديالو. هذا ثاني شومبر اللي فيه الحمام و الطواليت ديالو خاصين، وفيه تما ريود الحيط. وي من الناحيه ديال الصباغه من هنا عاملين البابي بان بهذا لو ستيل هذا، وعاملين الفوقي فو بلافون، يعني الدار كامله راه عاملين فيها الفو بلافون، والتحت عاملين القبص مع الليد. وي وعاد كاملين مزوقينها بهذا التريات هادو بلي سبوت. ولكن هي الدار كتباع خاويه ماشي بالفراش، ولكن نتوما كتاخذوا الافكار على شنو يقدر يجي هنايا. سينو مثلا لا بغيتوا هذا الفراش يبقى لكم كتبقى المفاهمه مع مولات الدار. مزيان صراحه، يعني كاينه بوسيبيتي اللي بغى ياخذها هكا يدخل عليها هكا بالفراش. وي وعاد هنايا كاينه شومبر اخرى حتى هي راه كاينين نوكلا هنا جوج ديال لي شومبر مع الحمام والطواليت خاص بهم. هذا الكولواغ اللي كيجمع ما بين جوج ديال لي شومبر. الشومبر الثانيه هي هذه تبارك الله لي شومبر كبارين. لي شومبر كبارين بزاف. راه المساحه ديال ليطاج الاول 165 متر، يعني كبر من المساحه ديال السفلي ب 10 متر. وعاد هذا ليطاج هذا عملت فيه صالون في الوسط، والباقي كلشي لي شومبر. يعني هنايا غير هنايا كاينين 4 ديال لي شومبر. وي ولاحظت ان كاينين تقريبا شي 3 ولا 4 واخا ديال الحمامات، يعني كل واحد بالحمام والطواليت خاص به. مثلا كفكره تقدر مثلا هذه تزول هذا الحيط اللي كيسيباري ما بين الكولواغ ديال لا شامبر والكولواغ ديال الصاله، ويخلي كلشي مفتوح. وهنا تستغل هذه المساحه الوسطانيه اللي جامعه ما بين لي شامبر كجلسه ولا كطابله بهاد القريصه، الا كانت بودره الا او لا الا اذا بغاو يستغلوها كميزون دوت. يعني كل شومبر المساحه ديالهم كبيره، كل شومبر يديروا فيها الحمام والطواليت خاصه. انا عجبتني الفكره ديال ميزون دوت، يعني جات فكره ممتازه حيت ما كايناش وقلالين لي زوطيل وقلالين لي زوطيل وديال الضيافه وهذا الشيء هذا كامل قليل في الدريسيه، ما كاينش في هذه الجهه هذه. يعني الواحد لا يعملوا في هذا المطعم هذا، هو مطعم مزيون ومطلوب بزاف للساكن، يعني غينجح له المشروع 100%. داكشي اللي كاين حتى الماكله يدير داكشي بلدي ديالنا الطنجيه بلدي ديالنا الطنجيه الدجاج بالمرايه ديالنا، داكشي البلدي اللي كيتفتخر عليه كتفتخر له هذه المنطقه. مثلا هيدا زعما الافكار هادو كينفعوا الواحد وكينفعوا الشاري خاصه، او مثلا يقدر يعمل كل شمر بالديزاين ديال مثلا شي مدينه. هيدا بحال عقلتي على الفيلا الاشقه اللي كاينين عاملين شومبر ديال الشاوان، الشومبر ديال تيطوان، من الافكار غزاله بزاف تجي هنايا. وهاد الشومبر هي واخده المساحه الكبرى من هاد ليطاج كما كتشوفوا فيها تراسه خاصه. هذا سويت
وي فيها تيراسا، فيها دريسينغ، فيها الحمام. غير هاد الشومبر هادي راه ابارتمون. تبارك الله، حيت المساحه ديالها كبيره بزاف، راه جمع بزاف ديال لي بياس. يعني هي قلت لكم فيها البالكون، فيها الدريسين، فيها الحمام. عاد الفوسط ديال لاشومبر كاين، يعني ها نتوما كتبان لكم الكامه ديال جوج د الناس في كاينه، والباقي ديال المساحه ديال الشومبر كبيره. وي وعاد جهه اخرى غيدخلوا فاتي الدريسينغ والحمام الخاصين بهاد لا شومبر هادي، اللي كيف ما قلنا لكم الفيلا الطوطه ديالها شحال المتراج قلتي لي؟ 520 متر، ولكن الريتشوسي 175، السوسول كدا 80 متر، وهاد ليطاج هذا 165 متر. تبارك الله. عاد ليطاج الفوقاني اللي عاد نشوف فيه كويزين امريكان، فيه السطح ديالو، فيه التراسه، فيه الحمام، يعني باقي ايطاج فوق من هذا. عاد ما لاحظت ان الطيقان اللي كاينين في الفيلا كاملين المساحه ديالو زعما واسعين، ما جاوش داك الطيقان ستيتوين، جاو زعما في الوسط ديال لي بياس، وعاد كبار كيدخلوا الشمس. وي راه باجينا قبيلاتي كانت شميسه، غير دابا راكم عارفين مع الشتوى والغياب كيتغيم الجو عليها بحق واخا الغياب راها ضاويه الفيلا. واخا هيداك مضويه. وي حنا خلينا الديوان شاعلين باش تشوفوا الديوان اللي مركبين هما في لكم الديزاين ديال الديوان اللي مركبين في الدار، ويبان لكم الفوق بلافون كيف عامل والزواق ديالو، وتبان لكم كل حاجه بالتفصيل الممل. اللي كاين دابا غادي نطلعوا الايطاج الثاني اللي كاين في هذه الفيلا هذه، اللي كيف ما قلنا لكم جات في الدريسيه. بالنسبه للناس اللي ما كتعرفش الدريسيه فين جات بالضبط، في طنجه، ولكن هي راه غنيه عن التعريف. يعني الدريسيه جات قريبه من بلاصه طورو، قريبه من رياض تطوان، قريبه من شارع مولاي يوسف، قريبه من شارع مولاي اسماعيل، وقريبه من ستوب ديال بني مكدا وشارع جيش الملكي. راه تقريبا جات في سونتر فيل، ما كتحتاجوش المواصلات بزاف، ولكن قريب لينا كلشي. قريب ليها كلشي. وعاد المساحه ديالها تبارك الله كبيره، 500 وزياده قلتي لي. 520 تبارك الله. ابيض وابيض عاد دايره بالجلده، عاد دايره بالجلده، واللي الجلده اللي هي غزاله. عاد الديزاين اللي عاملين فيها راك شفتوه في الاول، ديزاين مزيون بزاف. هنا كاين غير الحمام ديال الايطاج الثاني ما حتاش ندخلوا به. وعاد كاينه هذه الطراسه هذه اللي كتخرج لا كويزين، واحد الجلسه اللي عاملينها مع كويزين امريكان. حنا كنحاولوا ما امكن نقرب لكم المشاهد نيشان لكم، يعني الناس اللي ما كيكونوش هنايا في المغرب وما قادرينش يشوفوا العقارات مباشره، يعني حنا كنحاولوا ما امكن نسهلوا لكم ونوريكم من قلب الحدث. داكشي اللي كاين، بحكم ان اغلبيه لي كليون ديالنا تبارك الله من الخارج كيشوفوا غير عن طريق لا فيديو، حتى ملي كيجيو كيشوفوا كيقول لك الحمد لله، يعني كيف ما شفنا الفيديو كيف ما جبرناها. وي كيبقى لهم غير لونطوراج كيجيو يشوفوه مباشره. يعني حنا كنحاولوا كيف ما كنقولوا ديما كنسهلوا على ما امكن على لي كليون ديالنا. وي هنايا كما قلت لكم كاينه كويزين امريكان اللي هذيك كيستغلوها اغلبيه الوقت، مع الجلسه ديالها ديال الكنابي من بعد فاتي وغادي تدور ليها. والفيلا راه حاولنا ما نطولوش عليكم فيها، هي كبيره وفيها مال ديطايا، حاولنا ما نطولوش عليكم باش ما تملوش. بالنسبه للناس اللي يبغيو يشوفوها مباشره ويزيدوا يشوفوا التفاصيل ديال هذه الفيلا هذه، عليكم غير تعيطوا لنا في الارقام اللي كاينين في اعلى الشاشه، وحنا ان شاء الله غادي نجيبكم تزوروها وتشوفوها نيشان. يعني كيبقى لكم تجيو غير تشوفوا غير الموقع، ولا راها كبيره تبارك الله. كنهضروا على 520 متر اللي ابيطابل، اللي غير ديال السكنه. يعني بامكان حتى هذه التراسه هذه تستغنوا عليها لا نتوما ما محتاجينهاش، وتردوها كامله تبقى، وتزيدوا تكملوها بالمني، وتخليوها مثلا تزيدوا لي شامبر او صالونات او على حسب الاحتياجات ديالكم نتوما. وي بغيتوا هاد السكنه ما عندكم ما تزيدوا فيها، خذوها بالفراش وتهناو. بغيتوا تحولوها لشي مشروع اخر مرحبا، غير تواصلوا معنا وحنايا غنفيدوكم. الفيلا هذه الثمن ديالها شحال هيندا؟ الثمن ديالها 580 مليون سنتيم خاويه. ثمن مشجع بحكم ان فيها 520 متر غير ابيتابل، وعاد دايره بالجلده ومحفظه. الثمن ديالها بالدرهم 5 ملايين و800 الف درهم مغربي بالنسبه للناس اللي غتبغيو تحول العمله ديالها. اذا عجبتكم هنا ما عليكم غير تعيطوا لنا في الارقام اللي كاينين في اعلى الشاشه، حنا ان شاء الله نجيبكم تشوفوها مباشره. بغيتوا تسقسيو على هذا العقار ولا اي عقار كتشوفوا في القناه افيتو طونجي، ما عليكم غير تردوا لنا الريفيرونس اللي كاين في اعلى الشاشه، الرقم اللي كاين في اعلى الشاشه، سواء في الواتساب سواء في التليفون، وحنا كنعطيوكم المعلومات الكامله. بغيتوا ابارتمون صغيره كبيره، عندكم ابارتمون بغيتوا تبيعوها ولا تكريوها او ضرب الطبقات تبيعوها كامله او تكريوها الطبقات، مرحبا تواصلوا معنا، حنا راه كنتكلفوا بهم. طبعا ما كنساوش اصحاب المحلات التجاريه ولا عقارات للكراء ولا الاراضي، ما عليكم غير تابوناو معنا في القناه الثانيه افيتو طونجي جوج، تفعلوا الجرس، تابوناو معنا باش يوصلكم الجديد ديالنا.
لهم جميع المعلومات. كيستناوك غير تدعي معاهم. الله يسهل عليكم اخوتي وخواتاتي كاملين يا ربي، تتمنوا الديور ديالكم يفتح لكم بما نرزق ويسهل لكم في اللي كتمناو يا ربي. وقولوا امين ونهاركم مبروك.